الدرس السابع. الألف الصغيرة والياء الصغيرة والواو الصغيرة. باء فتحة ألف صغيرة باء. ياء فتحة ألف صغيرة ياء. راء فتحة ألف صغيرة راء. همزة فتحة ألف صغيرة آ. ها فتحة ألف صغيرة هاء. همزة كسرة ياء صغيرة إي. ها كسرة ياء صغيرة هي. واو ضمة واو صغيرة وو. ها ضمة واو صغيرة هو. همزة ضمة واو صغيرة أو. الدرس الثامن. حروف المد واللين. المد. باء فتحة ألف سكون باء. باء ضمة واو سكون بو. بابو. باء كسرة ياء سكون بي. بابو بي. تاء فتحة ألف سكون تا. تاء ضمة واو سكون تو. تاتو. تاء كسرة ياء سكون تي. تاتو تي. را فتحة ألف سكون را. را ضمة واو سكون رو. را رو. را كسرة ياء سكون ري. را رو ري. همزة فتحة ألف سكون آ. همزة ضمة واو سكون أو. آ أو. همزة كسرة ياء سكون إي. آ أو إي. اللين. صاد فتحة واو سكون صو. صاد فتحة ياء سكون صي. صو صي. ضاد فتحة واو سكون ضو. ضاد فتحة ياء سكون ضي. ضو ضي. همزة فتحة واو سكون أو. همزة فتحة ياء سكون أي. أو أي. الدرس التاسع. تدريبات على التنوين وأحرف المد ثلاثة وحرفي اللين. همزة فتحة ألف سكون آ. ميم فتحة ما. آما. نون فتحة نا. آمنا. همزة فتحة ألف سكون آ. واو فتحة ألف صغيرة و. آوا. آوا. همزة فتحة ألف سكون آ. نون كسراني آني. يا فتحة يا آنية. تا كسرتين تين آنية. همزة كسرة يا صغيرة إي. لام فتحة ألف صغيرة لا. إي لا. فا كسرة في. إلا في. همزة فتحة يا سكون آ. همزة فتحة يا سكون أو. همزة فتحة يا سكون أي. نون فتحة نا. أين. دال فتحة لي سكون دا. واو ضمة واو صغيرة وو. داو. دال ضمة دو. داودو. جيم فتحة ألف مد جاء. همزة فتحة أ. جاء. جيم كسرة يا مجي. همزة فتحة أ.
جيء خا فتحة واو سكون خو فا كسرتان فين خوف عين فتحة ألف مدعى همزة كسرة إي عائي لام فتحتان لن عائلا. Tu lis directement. غاسق غاسق ناصر والد